السلام عليكم اخويا، كلشي داز مزيان. ملي جينا في l'Algérie كلشي كيرحب بينا، الناس ظريفين بزاف كيرحبوا بينا، لا في Alger لا في سطيف لا في les environs هنايا علمة، اي مدينة مشينا لها الناس فهمتي كيرحبوا بينا بزاف ظريفين. المهم داكشي ماشي كاع اللي كنسمعوا عليه في المغرب، في الجزائر خوتنا كلشي كيتعامل معنا مزيان. قبل الماتش كنا كنتمشاو مع الجمهور في الشارع عادي، داز الماتش مزيان. وسط الماتش كان كنصفقوا عليهم كيصفقوا علينا. سال الماتش فهمتي، الجمهور الرجاوي كان كاعي، كان مأثر بزاف. جاو اللعابه ديال وفاق سطيف عندنا، صفقنا عليهم صفقوا علينا، صفق علينا الجمهور ديالهم صفقنا عليه، ما كان حتى شي مشكل. صافي من بعد جا عندنا اللعابه ديال الرجاء، فجا عندنا اللعابه ديال الرجاء تماك فين وقع المشكل. بدينا صفقنا على شي وحدين وشي لعابه بدينا كنسبو فيهم، ماشي بدينا كنسبو ولكن شي وحد من الجمهور بغاو ينقزوا ال grillage باش يمشيو يدويو مع اللعابه. هذاك الشيء عادي، ماشي ما كانش شي ني ما بغى يدوي معاهم. كان كاع اللعابه كانوا كيبكيو، حنا كان بنادم كان كيبكي. صافي ديك الساعة البوليس شافنا بحال صافي وهيج علينا، بحال كان كيتسنى غير اللحظة. اصلا هما من الاول ديال الماتش البوليس كيبروفوكينا، لا في الدخلة في التقلاب لا وسط الماتش، اي حاجة كيبروفوكي توجد العصا. ما خلاوش les groupes يباشيو، كيبغيو يباشيو كيبداو يضربوا فيهم. صافي المهم قلت لك فسر الماتش فاش اللعابه جاو عندنا شي واحد بغينا ندوي معاهم، بدينا كنعيرو في شي وحدين كنصفقو على شي وحدين، جاو بداو كيضربوا فينا، يعني كيضربوا بنادم كيطيح كيشفوا عليه. المهم جمهور الرجاء راه ماشي بحال كيما دابا بنادم كيقول في فيسبوك لا العصا. جمهور الرجاء راه تقاتل مع الشرطه، بقينا مقاتلين معاهم مثلا ازيد من ساعة قاتلين معاهم، كندافعوا على ريوسنا. منعوا الكاميرات يسجلوا، وكانوا اصابات، داو الدراري للمستشفى. حنا رفضنا نخرجوا من الملعب نشوفوا الدراري صحابنا فين مشاو. ملي قالوا لنا راه داو للسبيطار راه خرجنا في الزنقة وهما كيضربوا فينا في الزنقة، اللي انت خارج كيضرب فيك، خارج وكيسب فيك وكيعاير فيك وكيضرب فيك. صافي مشينا دابا للسبيطار، وقفوا معنا الجمهور الجزائري، راه جميع الجمهور خرج، ما كاينش شي اصابه بالغة، كاين غير جروح طفيفة ولا شي فخفوك صغيرة ولا بنادم مفدوع في يدو. ودابا حنا راه جينا راه كلشي بخير، ما عندناش مشكل، راه كاين عندنا مع البوليس ماشي مع الشعب الجزائري.